فكره في محل حلو قوي 25 شارع سمان قدام اسواق العجائب. تعالى كده، تعالى نخش نشوف. بصوا يا جماعه الجاكيت ده حلو قوي، نقرب من الكاميرا كده ونشوفه. بصوا جميل جدا، ده ب 420 عليه تخفيض حلو قوي. ده الوانه الاصفر والاحمر والابيض. الجاكيت ده ب 520 عليه تخفيض. ده الوانه الوانات اهو، دي كلها الوانات. ده حلو قوي وفي اللبس شيك جدا. ده ب 520. ده كله تخفيضات يا جماعه، وده الواناته. دي الوانات ال 520 كلها تخفيضات. بصوا ده كمان، ده تحفه جدا في اللبس وحلو قوي شيك جدا. ده ب 700. بصوا الواناته حلوه قوي تحفه جدا، ممكن نلبس عليها من تحتها حاجه. بصوا تحفه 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 فعلا، الحاجات دي تحفه. ده يا جماعه سعره 275 بعد التخفيض. بصوا جامد جدا ازاي، حلو قوي. بصوا من ورا كمان شيك جدا. ده لونه اهو، في كمان الوانات تاني. ده ب 570. بصوا يا جماعه شكله تحفه جدا تحفه جدا. على فكره ممكن نطقم كمان من الجواكت دي عليه كمان. ده تحفه حلو قوي. دي الواناته يا جماعه. بصوا ده كمان تحفه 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 جامد جدا. ده اللون بتاعه. بصوا كمان الله جامد جدا. ده انا لازم اخد منه واحد. تحفه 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 الكارو ده. على فكره انا هتسوق قبل الماتش. عندي شويه حاجات وحاجات رخيصه جدا فممكن اتسوق قبل الماتش. بصوا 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 الجمال، بصوا الجمال والتحفه. بصوا الحلاوه بتاعته. ده يا جماعه ده احنا ممكن كمان نطقم، يعني ممكن ناخد ده على ده على الازرق. الله بصوا التحفه، بصوا الالوانات بتاعته جامد جدا. بصوا اللون ده كمان، ده طالع موضه قوي حلو قوي. الالوان دي كمان جامد جدا، بمقاسات كتير. بصوا الكحلي ده كمان، الكحلي ده جامد جدا حلو قوي حلو كمان، ممكن برضه نطقم منه. يا جماعه المحل ده عنده حاجات رخيصه جدا وحلوه جدا، وحتى الخامه بتاعته نظيفه جدا وتشطيباته نظيفه جدا. بصوا يا جماعه كمان ده ب 130 والخمسه ب 600 جنيه يا جماعه. بصوا التحفه، بصوا الواناته. بصوا كمان المحل ده عنده حاجات تحفه جدا. بصوا يا جماعه ده، بصوا الشياكه والحلاوه دي. بصوا الجمال. ده لون وده لون وده لون. تعالى ده في حاجات تاني جوه. انا بوظت لهم المحل من كتر حلاوه الحاجه بجد. عندهم حاجات حلوه فلازم اوري الناس كلها الحاجات الحلوه بتاعته. بصوا ده، بصوا الشياكه بتاعته. بصوا ده ب 130. ب 130 برضه؟ والخمسه ب 600. خلي بالك ده تبع العرض. هنشتري قبل ما نمشي. ده تبع العرض، عنده عرض. بص الحلاوه، بص الشياكه. بص ده تحفه قوي ده. الله بص ده تحفه جدا جدا. ايه ده تعالى بص الحاجات دي كمان الوانات شيك جدا في الصيف. بص يا جماعه ده ب 130 يا جماعه، والخمسه من اي حاجه ب 130 ب 600 جنيه. 600 جنيه يا جماعه. بصوا الحلاوه، بصوا الشياكه. والله حاجات تحفه جدا جدا وعامل تخفيضات. تحفه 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 جدا في اللبس. دي الواناته. ده بيقولوا لي كمان الخمسه ب 600، يعني ممكن اشتري خمسه من اي نوع من هنا وادفع 600 جنيه. 600 جنيه يا جماعه، 600 جنيه بس. بصوا الوانه، بصوا شياكته، بصوا حلاوته. دي الوانات الصيف يا جماعه تحفه. ده برده ب 130. يعني انا ممكن اخد من الستاند ده والستاند ده الخمسه ب 600 جنيه. 600 جنيه يا جماعه، معقوله؟ بصوا كمان ده، بصوا التحفه بتاعت الحاجات دي كمان. دي الواناتها الاصفر والابيض والاسود، وخامته يا جماعه تحفه في الصيف، ما نحسش بيها من العرق والحر دي كمان. بصوا الشياكه والحلاوه دي. الله بصوا الحاجات المشجره كمان، الحاجات المشجره اللي حلوه كده، اللي عايز يروح المصيف بقى
والحاجات دي بصوا الحاجات الحلوه. تعالى كده في كمان ركنه تاني يا جماعه. الخمسه من دول ب 600 جنيه، يعني الواحده ب 130. عايز تشتري واحده، عايز تشتري خمسه 600 جنيه يا جماعه، يا بلاش. برضو الواحده ب 130 والخمسه ب 600 جنيه. بصوا الالوان بتاعها، بصوا حلاوتها، بصوا الجمال والخامه حلوه قوي. بصوا دي الالوانات بتاعتها. تعالى كده، تعالى كمان. ده في حاجات تحفه، حاجات تحف. بصوا كمان. طبعا احنا مش عارفين نعرض الحاجات من المحل للمحل، حاجاته كتير وعامل عروض كتير وعروض حلوه جدا. بصوا الشياكه. بصوا برضو ده ب 130 والخمسه ب 600 جنيه. تاخدوا اي حاجه، مش لازم طقم واحد، مش لازم نوع واحد، اي نوع 5 اصناف او 5 اشكال ب 600 جنيه. الله. بصوا الحلاوه، بصوا الشياكه، بصوا الالوان بتاعه. الواناته تحفه الواناته بجد. بص اللون ده شيك جدا. انا بحب الالوان المزعلطه دي كده والحاجات دي يعني. بص كمان ده، بص الحلاوه دي. ده اي واحده ب 130 جنيه. بص كمان ده، بصوا الحلاوه يا جماعه. بجد المحل ده فيه حاجات تحفه وعامل عروض حلوه جدا. بصوا الحلاوه والشياكه. بصوا الشياكه بتاعها. بصوا الكم شكله ازاي. الناس اللي بتحب الكارت في الحر. بصوا تحفه قوي. بصوا زرايرها دي ب 130 يا جماعه. ده تخفيض. ادي لون، ادي 2 وعنده جميع المقاسات يا جماعه. تعالى. ده في حاجه كمان تاني جامده جدا. انا بحب الالوان دي. لا انا لازم امشي اخد الحاجات دي معايا. بص الالوان دي، بص تحفتها، بص الالوان، بص نوع القماشه جامده جدا وطريه جدا في الصيف. دي ادي اللون 2 3. ده برضو ب 130 يا جماعه بعد التخفيض. بصوا البلوزات دي ب 165. بصوا الجمال، بصوا الالوان، بصوا الحلاوه. شفتوا اللون ده شيك جدا. بصوا يا جماعه الوانات الصيف حلوه قوي ازاي، وخامتها حلوه، خامتها جامده جدا. بصوا 165. بصوا يا جماعه، بصوا جميع المقاسات. بصوا يا جماعه، شفتوا التحفه ده ب 250. بصوا يا جماعه، شفتوا الشروال ده شكله ازاي، ده ب 250. بصوا يا جماعه، بصوا الالوان، بصوا التحفه بتاعته. بصوا مريح جدا. بصوا واسع ازاي، مريح جدا في الصيف ازاي. بصوا دي الواناته. ده موديل. بصوا كمان الموديل ده موديل برضو. بصوا الواناته. بصوا ده وش تحفه. شفتوا الجمال، شفتوا الحلاوه. بصوا الوانات ده كمان، ده برضو ب 250. بصوا ده كله ب 250. بصوا جامد جدا في الصيف، حلو قوي. بصوا انا عشان المحل زحمه فما عنديش حد يساعدني فبساعد نفسي. بصوا الحلاوه، بصوا الحلاوه والشياكه. بصوا الاسود في الابيض تحفه جدا. ده يا جماعه ب 250. بصوا يا جماعه، صاحب المحل عمل لنا تخفيض لسه حالا دلوقتي، حالا عن القمصان دي ب 280 ودي 225. بصوا يا جماعه الحلاوه بتاعتها كمان. بصوا الالوانات. تعالى اوريك. لسه حالا بيقول لي عشان خاطركم عامل لكم تخفيض للالوانات دي. بصوا الالوان، بصوا الجمال، بصوا التحفه بتاعت الالوانات دي. الوانات الصيف دي يا جماعه. بصوا ده طويل وحلو قوي. بصوا من ورا شكله وخامته حلوه. خامته قطن على فكره يا جماعه. ولسه حالا اللي عامل لنا تخفيض عليه صاحب المحل، ولسه صاحب المحل حالا عامل لنا ده برده تخفيض ب 420. بصوا يا جماعه، بصوا الشياكه بتاعته، بصوا الواناته، الواناته تحفه ازاي. بصوا بجد الواناته تحفه، يعني اللي عايز يلبس هيجيب. بصوا جميع الالوان. ده بكام ده؟ ب 420,000. ده بعد التخفيض اللي لسه حالا قايل عليه، صح؟ ركز انت معايا، صح؟
بصوا يا جماعه من حلاوه المكان انا مش عارفه اخد ايه ولا ايه. بصوا التيشيرتات دي ب 125. بصوا الجمال، بصوا الالوان، بصوا جميع الالوان عنده ب 125. 125 يا جماعه. بصوا الحلاوه بتاعته والشياكه بتاعته بجد. المحل ده تحفه جدا. كمان يا جماعه بصوا الالوانات ده ب 150 يا جماعه. بصوا الشياكه، بصوا الواناته ازاي شيك جدا. بصوا كمان ده تحفه، ده بكم يا جماعه. بصوا ده حلو قوي جدا. بصوا الالوانات بتاعته، وفي الوانات تاني ده 150. بصوا الالوانات بتاعته والقماشه جامده جدا. بصوا ده بكم، ده تحفه برده ب 150. بصوا يا جماعه ده كمان، بصوا التحفه، بصوا الجمال. بصوا يا جماعه الحاجات الحلوه دي ب 290. بصوا يا جماعه ده بعد التخفيض ده كله ده بعد التخفيض. واللون ده بتاعه كمان تحفه جدا. بصوا الالوانات ده ب 290. بصوا كمان ده ب 205. بصوا دي الواناته. ده موديل تاني برده ب 205. بصوا شفتوا الجمال يا جماعه. حتى الخامه بتاعته الخامه حلوه قوي. الخامه في الصيف بجد جميله جدا. بصوا يا جماعه كمان ده ب 140. بصوا تحفته ازاي. بصوا الالوان بتاعه، بصوا الالوان الجامده بتاعته ازاي. وعلى فكره هو كوم بس خامته حلوه قوي، خامته حلوه جدا في الصيف. بصوا جميع الالوان، يعني الراجل مش مخليكم محتاجين حاجه. كل الالوان في المحل وكل المقاسات موجوده، والاسعار والتخفيضات زي الفل. بصوا المحل اسمه ايه؟ محبه يا جماعه. لسه صاحب المحل دلوقتي بيقول لي بصي عشان خاطرك انت خليناها 350 البنطلونات دي. بصي البنطلونات دي، بصي جمالها وشياكتها، بصي الوانها يا جماعه. من كتر الحاجات الحلوه اللي في المحل بجد الواحد مش عارف يختار ايه ولا ايه. بصوا الحاجات، بصوا الحاجات الحلوه. بصوا الالوان بتاعها، بصوا جميع الالوان بتاعت البنطلونات دي. قال كام الراجل؟ 350. الله ينور عليك.